L'équipe، واش رايكم في الطابله اللي درتها في العيد صغير؟ كيما راكم تشوفوا، درت طابله بالطبع والشان، درت des gâteaux traditionnels et modernes، فيهم البريستيج، فيهم كلش. Bien sûr، بلا ما ننساو كي نقولوا الكاطو يتم وجدناه للضياف في العيد وهاد العفايس، لازم يحضر معاها ال jus. هنايا درت زوج انواع من ال jus، راح نعطي لكم الوصفات تاعهم في هذا الفيديو وعلى بالي راهم رايحين يعجبوكم. Et puisque راهو تاني تجاي الصيف والسخانه، نحوسو دائما على حاجة منعشه. ديروا j'aime لهذا الفيديو وتبعوني حتى للاخر باش نعطيكم السر تاعي في تحضير العصائر. وما تنساوش، الى عجبكم هاد les gâteaux قولوا لي في les commentaires باش نشارك معكم الوصفات. قبل ما نبداو نقول لكم السلام، واش راكم؟ انا فيفي واليوم ندير معكم عصائر منعشه grave بنان et surtout ساهلين. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonnez باش تشجعوني، وخليوا لي رايكم في التعليقات. ودوكا نروحو نبداو في الوصفة تاعنا، حاجة سهلة كيما راكم تشوفوا. نجيبو كاسرونه نحطو فيها كاس تاع السكر. انا شوفوا حنعطيكم مقادير شوية صغيره، وانتم الا عندكم بزاف ضياف وحبيتوا ديروا quantité كبيرة دوبليو المقادير تاعكم. هذا ما كان، حاجة سهلة مهله. Alors قلنا في كاسرونه كيما شفتوا درت كاس تاع السكر، نزيد عليها زوج كيسان تاع الماء. انا علاش ندير في الكاسرونه؟ Parce que les jus تاعي نخدمهم ب un sirop، انا هذه هي طريقتي المفضله. هنا دوكا نقول لكم حاجه، الا حبيتوا ال jus تاعكم يجي ناقص حلاوة ديروا 3 كيسان تاع السكر، والا كنتوا تحبوا شوية الحلاوة كيما انا، بصح بيناتنا هذه حاجة ماشي مليحه، السكر بزاف مضر للصحه، هذه ما تنساوهاش entre parenthèses. ديروا زوج كيسان تاع الماء كيما قلت لكم، والا كنتو ما تحبوش بزاف الحلاوة soit تنقصوا من السكر ولا ديروا 3 كيسان تاع الماء. هذه المرحلة الاولى. من بعد واش ندير؟ نشد الكاسرونه تاعي ونحطها فوق النار حتى تبدا تبقبق كيما راكم تشوفوا هنايا. يتم الماء تاعي ولا ال sirop اللي راني نوجد فيه راهو غلا. Une fois يغلي هكذا نطفي عليه النار ونخليه يبرد de côté. هذا هو السر اللي يخلي العصائر تاعكم منسجمين وطريقتي انا bien sûr. Alors دوكا نروحو نديرو النوع الاول من العصائر اللي راح نديرو معكم اليوم. كيما راكم تشوفوا هنا عندي نص كاس تاع pamplemousse الاحمر، وهنا عندي نص كاس تاع القارص، mais comme سبقت عصرت ال pamplemousse الاحمر، القارص خرج لي تاني شوية orange، mais هذاك قارص. وعندي كاس هنايا تاع عصير البرتقال. Alors اشفاو، نص كاس pamplemousse، نص كاس قارص، وكاس تاع تشينا، مع كاس اللي راكم تشوفوا فيه هنايا ال sirop اللي وجدناه، وكاس تاع les fraises bien sûr. ال sirop هذاك لازم يكون بارد. اشفاو، مور ما طيبوه يغلي خليوه يبرد bien من بعد باش تجو تخدموا به. ملاحظه، اللي ما عندهاش pamplemousse الاحمر عادي جدا، يعني ما تكسري راسك ما تحيري ما والو، تقدري ديري كاس تاع ال citron direct. ولا حبيتي ديري pamplemousse ما ديريش القارص، ديري كاس تاع pamplemousse عادي جدا. Alors دوكا نجيب هنايا ال mixeur ولا ال blender، واش عندك نتيا، حطي فيه كاس تاع les fraises تكون مغسوله bien sûr، منقيه ومقطعه قطع صغيرة كيما راكم تشوفوا هنايا. نحط من بعد كاس قلنا تاع عصير البرتقال، نص كاس قارص ونص كاس pamplemousse، مع كاس تاع ال sirop اللي كنا طيبناه، لازم يكون بارد، هذه شفاو عليها ملاحظه. نحط كلش هكذا في ال blender، نحطهم يتميكساو كلش كيما راكم تشوفوا. وهاولك انا كيما شفتوا هنايا في الفيديو، صراحة كنت خلطت الاولين قبل باش زدت ال sirop، بصح تقدروا ديروهم كامل مع بعض في المرة الاولى، parce que ما حبيتش برك يخرجوا لي من ال blender، ال blender تاعي شوية صغير. هذا ما كان، هذا بالنسبة للعصير الاول. نروحوا دوكا للعصير الثاني. هنايا العصير الثاني نديرو citron بالنعناع، يتسمى موخيتو. كيما راكم تشوفوا هنا عندي كاس عصير الليمون مع حفنة مليحة تاع النعناع. بالنسبة لل sirop عندي كاس ونصف تاع ال sirop اللي طيبناه، قلنا هو الاول ولازم يكون بارد. هنا عندكم حاجة ال jus تاعكم، de préférence تزيدوا معاه les glaçons الا حبيتو، sinon لازم يكونوا المقادير كامل باردين ولا خليوه في الفريجيدير يبرد مليح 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 باش تقدموه. لازم les jus يكونوا باردين باش تستمتعوا بالذوق تاعهم. قلت لكم مع السخانه وكامل لازم يكون بارد bien sûr باش يبرد لكم على قلبكم. Alors حاجة سهلة مهله، كيما العصير الاول نخلط كامل المكونات مع بعض. كيما راكم تشوفوا هنايا. كيما راكم تشوفوا درت النعناع، jus de citron، ونزيد عليه ال sirop ونخلط كلش بال blender. كيما تقدروا ديروا النعناع الا كانت عندكم كمية كبيره، النعناع مع jus de citron تخلطوهم قبل هما الاولين باش من بعد تزيدوا ال sirop، ومن بعد باش تجيكم يعني عملية الخلط سهلة مهله. وهذا ما كان. هيا دوكا بلا تفنيين، روحوا سيو هاد الوصفات وخليو لي رايكم في التعليقات. قبل ما نكملوا، ما تنسوش ديروا j'aime، بارطاجيو الفيديو مع كامل اللي تعرفوهم، وديروا لي abonner، زيدوا فعلوا الجرس باش كامل يلحقوكم les vidéos اللي راهم جايين. ودوكا نقول لكم بقاو على خير.